كلنا سمعنا عن الحادثة اللي حصلت في حفلة تامر حسني، ونتج عنها إصابات. 15 فرد اتصابوا في الحفلة. الفكرة إن كانت منا أخت نور إيهاب كانت المفروض تحضر الحفلة دي بالليل، بس ما تعبت وما راحتش الحفلة، فطلعت تتكلم في الفيديو ده. اسمعوا كده بتقول إيه. بس بيصعب عليا ان حد يفضل الناس تهاجمه تهاجمه تهاجمه. هو بجد غصب عنه، حاجه بايده، دي حاجه ربنا اللي كتبها. عايزه اقول لكم ان هما كلموني يوم الايفنت بالليل وكلموني تاني يوم يطمنوا عليا انا كويسه ولا لا. ومع ان انا ما رحتش الايفنت فكلموا ناس كتير قوي غيري كمان. انا بس كل اللي عايزه اقوله ان الحمد لله الحمد لله على سلامه المصابين، ويا رب ما يشوفوش اي اذى تاني ولا هم ولا اي حد غيرهم يا رب، وكل الناس دايما تبقى كويسه بجد كلنا بلا استثناء. وبعد كده اتكلمت عن فكرة إن مهم كل واحد يحمد ربنا قوي على النعمة اللي هو فيها، لأن ربنا أنقذها من حاجة كبيرة. بجد كلنا بلا استثناء محتاجين كل يوم الصبح نحمد ربنا على نعمة ان احنا عايشين وكويسين، وكل مرة احنا خارجين من بيوتنا ندعي ان احنا نرجع لبيوتنا كويسين وما يحصل لناش اي اذى ابدا. انا كنت بتكلم وما لحقتش اقول لكم انا حطيت ايه على وشي. انا غسلت وشي وحطيت نياسيناميد سيرم وبعد كده المرطب وبعد كده الاي كريم وبعد كده الليب بالم وبس كده.